خلينا ندخل على حديقة الحيوانات. والله الحديقة كبيرة كتير. خليني احط هذا عند القرد. والله صندوق حلو. اصبحنا واصبح الملك لله. وين انا؟ انا ايش جابني؟ لا، what الزفت، انا وين؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مش هاد لا، ايش هالصندوق؟ ايش فيه عجب؟ خليني اطلع. خليني اضربه. والله بسلي مثل الطابق. اخ اخ آه. ايش هاد راس الباذنجان؟ ايش عم تساوي هون ولك جردون؟ والله لا امك، ايش عم تساوي هون؟ خذ هاي، تعال هون. ايه، هذا مثل ابني. جوجو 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 جوجو، خذ شرب حليب. لا يا سيدي، لا تاخذ. والله طيب جوجو جاجا. بقى هلا خلينا نلعب شوي. يا امي، وليه هي جوجو جوجو جاجا جوجو جاجا؟ ايش عم ساوي القط مع الغوريلا؟ يلا يا ابني العزيز، خليني ازتك لفوق. جوجو جاجا، انت روحي عمري، يلا. wow، راح يجيب لنا مليون مشاهدة. هلا الناس عم فكروا كيف يصيروا مشاهير. كول موزة يا راس البنجان العزيز، انت عمري. واخيرا ما عاد حدا يضايقني. خليني اروح اتفرج على التلفزيون واكل جنبه جبنة. هلا وين راح هلا راس البنجان؟ غايب، غريبة اله فقدة. شوف، هي كويسة هيك؟ مفقود راس البنجانة. ايه كويسة، خلينا نعلقها بكل مكان، عند محل عمو ابو محمود الخضرجي، وعند محل، قصدك على باب البناي، صح؟ والله الكسلان اشطر منك، بتعرف حيوان الكسلان اشطر منك. خليني اروح اتفرج على التلفزيون. واخيرا في اخر الاخبار، راس البنجاني تبناه غوريلا كبير وصار مثل ابنه، عم طعميه موز وعم بقول له جوجو جاجا. نعم، انها حقيقة، راس البنجاني مع غوريلا. هي جوجو جاجا جوجو جاجا جوجو جاجا، كل كل. هي لسه جايب لك كمان. وليه كل هدول إله؟ والله ما برضى، انا لازم اروح لهنيك حتى اكل كل هالاكلات. هدول الاكلات من لك يا راس البنجاني، هدول الي، بعفسك. هلا خليني اسرق الجبنه من الشطيره. جبنه، اعطيني الشطيره كلها. في حدا اخذها؟ شلون هلا كانت هون؟ اللهم ان كان سحرا فابطل. وينه؟ ما في حدا. يا الله، والله حاسس انه في حدا هون. لا هون، لك لك هون. ايش هاد؟ what الزفت، مستحيل. هي جبنتي، كل شطيرة، اكلت الشطيرة، بكفي، انقلع ولاك. مرحبا، انا اسمي البعبع، انت ايش اسمك؟ كني اسمك جيري، صح؟ طعميني جبنة حباب. طيب تفضل، صحة والف هنا. والله شي طيب. خلص، خلينا نعمل هدنة سلام. ايش هالصوت؟ خليني اهرب. تعال هون ولك جردون، والله لاشق امك. هيك اكل لي السندويشه. خذ هي، هيك خوفت البعبع. اوه، قنجري يا كلب، تعال هون، والله لا اكسر راسك، عم بدوس على اجري ولك جردون، تعال هون. وقف وقف، وين راي؟ هدي شوي، لا تصدي، بدي تدعس تمه قلت لي. ولي لا اكسر لك راسك. سامحني، انا اسف، هي تركت التليفون وما راح اصورك. الله يوفقك، سامحني، والله توبه، والله خلاص. اوه، شايفني مسمار ولك جردون؟ مساحة الصورة. هلا حطيت ايدي بتمك، هلا بحط اجري. تعال هون ولك. خليني اقفل السيارة. وينه هالجردون؟ والله حط اجري بتمه هالمرة. يا الله، ايش هالبعبع، ايش قده كبير. وليه شافني؟ يا الله، خليني اصوره واجيب منه مشاهدات، بعدين بصير غني بالتونة، راح اكل تونة طول الحياة. خليني اصور البعبع واصير مشهور واكل تونة لمدى الحياة. وين راح؟ شو قده جني؟ خذ هي. يا الله، شو قده جردون. ولي تعال هون، تعال هون. يا الله، ايش هذا مثل الجني؟ ايش قلب زي فلاش؟ مالي مصوره، خلاص بطلت. ابلع، صورتك يا noob، صورتك يا noob. ابلع يا المنوب، بدعس اجي بدمك ولك جردون. طلعوا، صورته للبعبع، صورته للبعبع. ايش انت عم تضحك علينا ولك جردون؟ ما في شيء، تلحس اجري. وين البعبع؟ تلحس اجري، ما في شيء، عم تضحك علي؟ شو مفكرني جدبه ولا شو؟ عن جد هذا طويل لسانه ولازمه قتله. ها، لازم تدعس اجرك بتمه وتاكله وتحطه بتمك. ايه والله فكرة كويسة، والله راح احط اجري بتمه. لا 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 لا. يا كهنة. رح اشلف عليه الجاتوي عشان تشوفوه. الله يعطيه الف عافيه، صرت احبه لهالراس البانجاني. خلينا يا نهرب. روحت لنا الجاتوي على الفاضي يا جردون. شي فاهر على الاخر. خليني اروح. هي حطيته بالسيارة وقفلت عليه، خليه يسترجي يطلع بقى. خليني اشربه. وليه يا شاد خلينا نهرب. والله طلع راس البانجاني صادق. افتح لنا السيارة ولك جردون. افتحوا لك جردون لك، يلا افتحها، شو عم تستنى؟ مالي فاتحة، يلا اجا تساوي. خلص لك امشي على الغابة. عم ياكل لي المرتديلا. والله حط اجري بتمه. تعال لك اعطيني اياها ولك جردون، شو عم تساوي؟ نزل ايدك. خد هاي اجت تساوي، يلا فرجيني حالك. وهي بساويك راس الشطيرة. حرام هي نعمة. يا الله كم سيارة في، خليني ادخل بالسيارة. بقى انا البعبع ببعبوعة بتضربني. تعال هون والله والله حط حط اجري بعد ما اتحمم. يلا روح من هون، ما لا اشوف وشك ولك جردون. يا رب خليني افتح السيارة. يسلمون يا اجي قصدي جيري، والله لا داس اجي بتمك يا جردون. ولي علت السيارة براسي، انقذوني.